عشان مصور فيلم بعد اذنك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بالصدفه النهارده احنا في السيده عائشه، فوجئت بسوق الطيور ولقيت مع الحاج. ايه ده حاج؟ ده عقاب بلجيكي اوروبي، طيور المهاجره بيبقى شهر 10 و11 و12. ده متدرب. طب ده بيعمل ايه بقى؟ ده والله زي انت بتربي الحاجه بتاكله بتشربه بيبقى صاحبك، وبناء على هذا الاساس انت بتعرضه للبيع. بيتحرك كده اي حاجه يعني؟ وجنب منه بالظبط لقينا حاجات متحنطه،